السلام عليكم ورحمة الله. اليوم في مطبخ مرح راح نديرو بسكوي رولي بكريمة الليمون الطازجة روعة. يعني ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم، وما نساوش كيما العادة الى عجبكم الفيديو تاع نهار اليوم ديروا لي لايك وتعليق وتبارطاجيو الفيديو لأهلكم وصحاباتكم وحباباتكم، هكذاك باش تشجعوني ندير لكم وصفات واحدة اخرى. هذا هو البسكويت الرولي تاعي على الداخل، شوفوا كيفاش جاء معمر بالكريمه وخفيف بزاف بزاف بزاف، وراح تحبوه سورتو اللي يبغوا الليمون. وراح نمر المقادير وطريقه التحضير. في اناء تاعي شديت 5 حبات بيض بدرجه حراره الغرفه، وراح نضربهم مليح بالروبو. كما العاده قلت لكم الروبو يعاون بزاف باش البيض تاعنا يطلع، يعني راح نطلعه مليح مليح حتى يولي اللون تاعو ابيض. بعد ما طلع لي مليح، هذا هو لاستيوس تاع البسكوي رولي، دائما نطلعوا البيض مليح حتى يولي اللون تاعو ابيض. ومن بعد راح نبدا ندير في السكر. بالنسبه للسكر درت 150 غرام تاع السكر. دونك بدا كي يطلع لي البيض مليح نبدا نزيد له في السكر ما درتوش مره واحده، راح نديرو تدريجيا. ودائما بسكوي رولي ديجا ما فيش لا الزبده ولا الزيت، يعني غير بيض فرينه وسكر. شوفوا هاوليك كي ضربته بزاف البيض مع السكر، هاوليك كيفاش ولا الشكل تاعو. ومن بعد راح سكرفجت له 2 حبات قارص، تحبوا ديروا واحده ولا 2، انا درتهم صغار. 2 حبات قارص اللون اخضر، حبيتو ديروه اصفر تانيك. دونك سكرفيج تاعو لوزاس دو سيترون درتو لداخل. ومن بعدها راح ندير 150 غرام تاع الفرينه مع نصف ملعقه صغيره تاع خميره كيماويه، تقدروا تستغناو عليها، يعني الخميره الكيماويه تحبوا ديروها تحبوا ما ديروهاش. ودائما الفرينه ما نخدموهاش الفرينه دائما نخلطوها بالفوي، يعني ماشي بالروبو. هذا هو العجين تاع البسكوي رولي تاعنا، دونك سهل وسريع. دونك 5 حبات بيض طلعتهم مع كاس تاع السكر. كاس تاع السكر دار لي 150 غرام مع 150 غرام تاع الفرينه ونصف ملعقه صغيره تاع الخميره الكيماويه. ودرت سكرفيج تاع حبه كيما قلت لكم، حبه الا كانت كبيره، ولا 2 حبات تاع القارص، يعني راح يعطينا ذوق القارص بزاف العجين تاعنا. والعجين تاعي راه واجد. نشعل الفرن تاعي على 180 درجه وراح نخليه يطيب لمده 10 دقائق، يعني الطياب تاعو ثاني سهل. شديت ورقه تاع الطهي درتها في السنيوه. تحبوا تدهنوا السنيوات تاعكم ولا تخلوها كيما هكذا، يعني ما راحش يلصق معكم في جميع الاحوال، بصح الا خفتوا عود يلصق معكم العجين تدهنوها شويه بزيت نباتيه وتسرحوا العجين تاعكم مليح. ونخبطوا سنيوه ثانيك باش الطروف كامل يجونا في مستوى واحد. نديرها في الفرن على 180 درجه لمده 10 دقائق الى ربع ساعه. في هذا الوقت راح نوجد لاكريم تاعي. انا بسكوي رولي درت له الكريمه ماشي بزاف، تحبوا دير تكيلو بالكاس، درت انا نص نص. دونك درت نص كاس تاع عصير الليمون، نص كاس تاع السكر، وملعقه تاع مايزينا وحبه بيض. تحبوا دير تبان لكم الكريمه بزاف، ديروا كاس عصير ليمون مع كاس سكر، 2 حبات بيض و2 ملاعق تاع مايزينا. ومن بعد نخلط الخليط تاعي ونخليه فوق النار متوسطه حتى يعقد معايا. يعني الكريمه سهله وسريعه وراح تنجح معكم في اول مره. هذا هو الشكل تاعها، قربت مليح باه تشوفوها. ومن بعد ما عقدت معايا زدت لها ملعقه تاع زبده، ملعقه معمره تاع زبده.
دونك انا جاتني الكريمه غير شويه، ما درتش بزاف كما قلت لكم تحبوا ديروا بزاف ديروا كاس فوالا مع 2 حبات بيض. بعد 10 دقائق، انا 10 دقائق وجد معايا الكيك ملي شعلته من الفوق ومن التحت. هذا هو الشكل تاعو. ومن بعد قلبته، بعد ما قلبته هذا هو. شوفوا كيفاش طايب، يعني 10 دقائق على 180 درجة من الفوق ومن التحت. شوفوا كيفاش دقيقة يطيب. ومن بعد بعد ما فتحته مليح روليته باه يعطي لي لا فورم. زعما ترولوه كي يكون شويه سخون. هذا هو الشكل تاعو. في هذا الوقت راح نطلع لا شونتيي. انا درت لا بودغ ديجا واجده، تحبوا تطلعوا لا كريم عاديه. انا درت لا بودغ كما قلت لكم مع كاس تاع حليب. تقدروا ديروا لا شونتيي البيضه مع ملون غذائي اصفر، ولا تستعملوا لا شونتيي بذوق الليمون ولا بذوق البنان ولا كيما تحبوا. دونك تقدروا كيما قلت لكم الا ما كانش عندكم ذوق الليمون ولا ذوق الموز، ولا الموز ثاني كيخرج بزاف مع الكيكه تاعنا، ديروا ملون غذائي. دونك فتحت الكيك تاعي واني نسرح له الكريمه الليمون. وكما انا ما درتش بزاف، تحبوا ديروا اكثر، من الاحسن ديروا كاس يعني يخرجكم من احسن. راح نكتب في المقادير من تحت في صندوق الوصف يعني كاس تاع عصير الليمون مع كاس سكر، 2 حبات بيض و2 ملاعق تاع مايزينا. ونبدا ندور مليح في لاكريم تاعي. هذا بالنسبه اللي يحبوا لاكريم تكون قويه، انا عجبني هكذا يعني ماشي بزاف. ومن بعد شديت لاكريم تاعي ورحت نزين بها. يعني ثاني التزيين هو اختياري، كل وحده تزين كيما حبت. تقدروا من قبل ثاني تشربوا الكيك تاعكم، ديروا 2 كيسان تاع ماء مع كاس تاع سكر يغلي مليح. كي يبدا الغليان 10 تحسبوا 10 دقائق، ومن بعد طفوا عليه ومن بعد تشربوا الكيك تاعكم. انا ما شربتوش، هو من الاحسن تشربوا الكيك تاعكم. فوالا الغولي تاعنا راه واجد، وهذا هو الشكل تاعو النهائي. دونك بعد ما تكونوا وجدتوا الكيك ومن بعد لا كريم وسيترون ومن بعد طلعت لا شونتيي كما قلت لكم تقدروا تشربوه بالشربات، راح يكون معكم يذوب بزاف. انا ديجا هكذا ثاني جاني هايل، جاني روعه. واللي تحبوا كما قلت لكم يذوب اكثر تقدروا تشربوه شربات. ديروها ب2 كيسان تاع الماء مع كاس تاع السكر، وتقدروا ديروا لها شويه مايزي عفوا لافاني ولا اي ذوق. ولا هذا هو الكيك تاعنا، ومن الاحسن تاكلوه غدوه حتى يشرب مليح، ولا تخلوه مثلا درتوه الصباح ديروا تخلوه للعشيه. ان شاء الله الوصفه تاعنا تاع اليوم تنال اعجابكم. اذا نالت اعجابكم ديروا لي جيم وتعليق، والسلام عليكم.